بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض النهاردة شابتر 4. أخدنا في الأجزاء اللي فاتت إزاي أعرف أجيب قيمة السيجما بندنج، وإزاي أعرف أحسب الديفورميشن ديو تو بندنج، وإزاي أعرف أجيب قيمة الواي والآي في العلاقة اللي هي سيجما بندنج بتساوي ام في واي على اي إن كيس لو الشكل اللي عندي ما كانش محدد مكان السي جي بتاعه، فبضطر ان انا احدده بالطريقة اللي قلناها المرة اللي فاتت. وعرفنا ازاي كمان نجيب قيمة السيجما بندنج فور بوندد ماتيريالز. لو عندي two different materials ازاي نعرف نجيب السيجما بندنج ليها. هفكركم بالكلام اللي قلناه اول الشابتر خالص. قلنا ايه هي الحالات اللي بيظهر فيها البندنج ستريس. قلنا عندي 3 حالات: حالة البيور بندنج ودي خلصناها، حالة الاكسنتريك لودنج هنبدأ بيها النهاردة ان شاء الله، واخر حالة اللي هي حالة الترانسفيرس لودنج ودي هتبقى في شابتر 5 المرة الجاية بإذن الله. ازاي الاكسنتريك لودنج بيكون عندي بندنج ستريس وبيظهر على اي اسطح؟ الشكل اللي قدامنا ده لما نيجي نحلل الشكل اللي قدامنا هنيجي نلاقي ان عندي هنا في قوة. القوة دي مأثرة عند نقطة A ونقطة B، وهنلاحظ ان نقطة A ونقطة B بتبعد مسافة معينة عن السي جي بتاع الجسم. السي جي بتاع الجسم هفترض ان هو عند نقطة C. نقطة A ونقطة B اللي هي عند خط عمل القوة بتبعد مسافة دي عن مركز الجسم أو عن السي جي بتاع الجسم. نتيجة إن القوة دي بتكون مترحلة مسافة معينة سميناها eccentric load، والإكسنتريك لود دي عشان أجيب تأثيرها على الأسطح اللي هيظهر عليها بندنج لازم أنقل القوة. لما أجي أنقل القوة دي عند السي جي بتاع الجسم فهتتنقل عندي بقوة وعزم. هفترض مثلا إن أنا خدت الجزء الشمال بتاع الجسم ده، هاجي أنقل القوة دي من نقطة A لهنا مكان السي جي بتاع الجسم، فهيبقى مكانها في المكان ده تقريبا واتجاهها مع نفس اتجاه القوة، فيبقى رد فعلها القوة F. لما اجي هنقلها بقوة وعزم، نقلت القوة والعزم هيبقى عبارة عن القوة مضروب في المسافة دي واتجاهه هيبقى كلوكوايز، يبقى رد فعله هيبقى الام اللي هي في المكان ده كاونتر كلوكوايز. يبقى انا لما نقلت القوه المترحله مسافه معينه عن السي جي بتاع الجسم وسميناها الاكسنتريك لود، بضطر ان انا انقلها بقوه وعزم. طيب القوه هتعمل لي ايه على السطح ده، وتعمل لي ايه سواء كانت القوه او العزم تعمل ايه على السطح ده؟ هنلاحظ هنا ان انا عندي هفترض مثلا ده الشكل اللي قدامي اهو، وعندي هنا القوة مأثرة بالشكل ده، ادي القوة وادي رد فعلها الناحية التانية اهو. فحاجة اقول يا ترى القوة دي هتعمل ايه على السطح اللي فوق وتعمل ايه على السطح اللي تحت. احنا اتفقنا المرة اللي فاتت ان البندنج دايما بيعمل تنشن على احد الاسطح وكمبريشن على السطح التاني. طيب انا قلت ان انا هنقل القوة دي بقوة وعزم. طب هفترض كده، تخيل انت وانت بتأثر على الجسم اللي قدامك ده بالقوة في الاتجاه اللي ظاهر قدامك بالاحمر ده، تخيل كده انك فعلا قدامك اللينك ده وبتشده. هل يا ترى الاسطح اللي فوق هيحصل لها شد ولا ضغط، والاسطح اللي تحت هيحصل لها شد ولا ضغط؟ افترض ان انت بتشد اللينك بالشكل اللي قدامك في نفس الاتجاه، فهتخيل كده معاك هيبقى شكله عامل ازاي. هيبقى شكله عامل كده. فطبيعي الاسطح اللي فوق هي اللي هيبقى عليها compression، والاسطح اللي تحت هي اللي هيبقى عليها tension. بقولك دايما حاول تتخيل شكل الجسم بعد ما أثرت عليه بإكسنتريك لود هيبقى شكله عامل إزاي. لأن كتير مننا لو استخدم طريقة نقل القوة بقوة وعزم، كتير مننا اللي بيلخبط في اتجاه العزم، يقول يا ترى العزم ده دلوقتي هيديني كومبريشن على السطح اللي فوق ولا على السطح اللي تحت، وبتحصل لخبطة. فأفضل طريقة إن أنت تتخيل شكل القوة دي فعلا لو أثرت في مكانها ده بوضعها ده على الجسم هتعمل إيه على السطح اللي فوق وتعمل إيه على السطح اللي تحت، بالطريقة اللي أنا وضحتها لك دي ببساطة. خلاص؟ طيب بعد كده هنبتدي نشوف إزاي أتعامل مع المسائل اللي من النوع ده. هنيجي بعد ما نقلنا القوة بقوة وعزم، حاجة أقول إيه؟ هنيجي نشوف بعد كده القوة دي المفروض إن هي أثرت على
الجسم كله من أول السطح اللي فوق لغاية السطح اللي تحت مرورا بالسي جي بتاع الجسم، فهتديني زي ما انتوا شايفين كده توزيع الإجهادات بالشكل ده. القوة تعمل لي أكسيال نورمال تنسايل ستريس. إزاي نحسب قيمة الأكسيال نورمال ستريس؟ بالقانون اللي احنا عارفينه طبعا، الفورس على الاريا. طيب بالنسبة للمومنت، المومنت هيعمل ايه؟ اتفقنا ان هو هيضغط السطح اللي فوق حسب وضع واتجاه القوة، هيضغط السطح اللي فوق ويشد السطح اللي تحت ويأثر بمومنت. فقيمة المومنت، قيمة البندنج ستريس هتبقى ام في الواي على الاي. ولو شفنا شكل توزيع الإجادات هيبقى بالشكل ده. السطح اللي فوق عليه كومبريشن قيمتها بتساوي ام في الواي على الاي بالنيجاتيف، والسطح اللي تحت هيبقى عليه تنشن قيمتها بتساوي ام في الواي على الاي. وده هيكون شكل توزيع البندنج ستريس ديستريبيوشن بالنسبة لنا. طيب نتيجة وجود الأكسيال نورمال تنسايل ستريس والبندنج ستريس، أقدر أقول إن الاتنين دول مع بعض هيدوني شكل جديد وتوزيع جديد للإجهادات هو اللي ظاهر عندي بالشكل ده. فلو جينا نجمع هيبقى عبارة عن جمع جبري. ليه جمع جبري؟ لأن الكومبايند ستريس اداني اكسيال نورمال ستريس واداني بندنج ستريس. الاكسيال نورمال ستريس والبندنج ستريس الاثنين من نفس الكاتيجوري، الاثنين نورمال ستريس. فبالتالي ما عنديش حاجه نورمال مع حاجه شير زي ما هنشوف في اخر شابتر. انا كده عندي نورمال ستريس اكسيال مع نورمال ستريس بندنج، فهجمعهم جمع جبري. هنيجي على السطح اللي فوق عليه اكسيال نورمال تنسايل، والسطح اللي فوق هنا عليه بندنج ولكن بالكمبريشن لان السطح اللي فوق عليه ضغط. فهشوف قيمه البي على الاي هنا بتساوي كام، واطرح منها الام في الواي على الاي تديني اي قيمه ايا كانت بقى القيمه اللي باقيه هنا. طب وعلى السطح اللي تحت، السطح اللي تحت كان جاي له اكسيال نورمال تنسايل مع بندنج كمان تنسايل. السطح اللي تحت كمان كان مشدود نتيجة البندنج، فهجمع الاتنين دول على بعض فهيديني القيمة اللي هي الكومبايند، محصلة الاتنين مع بعض. يبقى دايما في المسائل اللي من النوع ده ببتدي أشوف تأثير القوة في مكانها هيعمل لي إيه على الأسطح اللي فوق، يعمل لي إيه على الأسطح اللي تحت، أو تأثيرها على الأسطح اللي هتأثر عليها بندنج هيبقى فين التنشن وفين الكمبريشن. وأشوف بعد كده القوة الأكسيال هل هي شدت ولا ضغطت، وأشوف بعد كده أجمع ولا أطرح حسب الحالة اللي عندي. تعالوا نشوف مثال على الكلام ده. المسألة اللي قدامنا دي an open link chain is obtained by bending low carbon steel rods into the shape shown. الشكل اللي قدامنا ده open link chain مفتوحة من هنا زي تشين على شكل حرف سي كده مفتوحة، مأثر عليها قوة هنا 160 باوند ورد فعلها. القوة 160 باوند دي قبل ما تقول، طبعا أنا عشان أحل المسألة دي المفروض إن أنا عندي القوة دي بتأثر في مكانها ده. طيب أسأل نفسي السي جي بتاع الجسم فين؟ تقريبا هيبقى هنا. يبقى السي جي بتاع الجسم بيبعد مسافة معينة عن خط عمل القوة. يبقى القوة دي eccentric load هتأثر على الجسم وهتعمل combined stress، لأني هضطر أنقل القوة لمكان السي جي بتاع الجسم، فهنقلها بإيه؟ بقوة وعزم. فال160 هتتنقل هنا، والعزم يعمل إيه؟ العزم يعمل bending stress. فهو طالب إيه في المسألة؟ for 160 باوند لود احسب الماكسيمم tensile and compressive stresses والdistance between section centroid and neutral axis. عاوز يحسب الماكسيمم تنسايل اند كومبريسيف ستريس. طيب فين هيبقى عندي التنسايل وفين هيبقى عندي الكومبريسيف ستريس؟ على اي سطح هيحصل التنسايل وعلى اي سطح هيحصل الكومبريسيف؟ الاول لازم انقل القوه. لو جينا ننقل القوه دي قلنا هننقلها بقوه وهننقلها بعزم. طيب يا ترى العزم هنا هيبقى اتجاهه عامل ازاي؟ القوه في المسافه، فهيبقى شكله عامل بالشكل ده. هيبقى القوه في المسافه هيديني هنا مومنت اتجاهه كلوك وايز، وهنا هيبقى اتجاهه كاونتر كلوك وايز. طب تخيل كده لبرضه نفس الناس اللي ما بتعرفش تتخيل المومنت ده هيعمل لي شد فين وضغط فين. انت تخيل الشكل اللي قدامك زي ما هو كده. القوة دي لو شدت الجزء ده من هنا ورد فعلها كان كده، انت فعلا ماسك السي تشين دي وبتبتدي تشد ب160 فوق و160 تحت. يا ترى ايه اللي هيحصل؟
هتلاحظ ان الجزء ده كده السي تشين دي هتبعد عن بعضها، وبالتالي تخيل شكل التشين دي هيبقى عامل ازاي. مين السطح اللي هيحصل عليه شد؟ السطح اللي جوه هو اللي هيحصل عليه شد، والسطح اللي بره ده هو اللي هيحصل عليه ضغط. فلما نيجي ننقل القوة دي هننقلها هنا، وننقل القوة دي هنا، فهيبقى السطح ده عليه شد من 160 باوند، والسطح ده عليه شد من 160 باوند. السطح اللي جوه هيبقى عليه شد من البندنج ستريس، والسطح اللي بره هيبقى عليه ضغط من البندنج ستريس. فالسطح الداخلي هجمع الشد اللي جاي من الاكسيال لود مع الشد اللي جاي من البندنج ستريس، والسطح اللي بره الشد اللي جاي من البندنج من الاكسيال لود هطرح منه الضغط اللي جاي من البندنج ستريس. نوضحها اكتر خطوه خطوه. في الاول خالص هينقل القوه بقوه وعزم. قيمة طبعا العزم عبارة عن قيمة القوة مضروبة في الاكسنتريك ديستانس، فطلع قيمة المومنت قدامك اهي ببساطة. القوة اللي هي البي هتأثر على الكروس سكشن ده كامل، فهيبقى عندي الستريس ديستريبيوشن بالشكل ده. قيمة الاستريس عبارة عن الفورس على الاريا، طبعا الاريا حسبها ببساطة مديني قيمة الدايمتر بتاع الكروس سكشن بتاع السي تشين، طلع قيمة الاستريس اللي هو الاكسيال نورمال ستريس على طول السطح من اول السطح الداخلي لغاية السطح الخارجي. بعد كده هجيب البندنج ستريس. ازاي اجيب البندنج؟ قلنا السطح الداخلي هيبقى عليه تنسايل بندنج، والسطح الخارجي هيبقى عليه كومبريسيف بندنج ستريس. هطبق على طول في العلاقة بتاعتي ام في السي على الاي. المومنت موجود عندي، والسي هو عبارة عن المسافة من النيوترال اكسس للسطح ده، او من النيوترال اكسس طبعا للسطح التاني لان الكروس سكشن بتاعي دايرة، على الاي، ودي الاي فور سيركولار كروس سكشن باي على 4 سي أس 4. يبقى طلعنا البندنج ستريس. هنعمل ايه عشان نجيب التوتال ستريس على السطح ده والتوتال ستريس على السطح ده؟ ده هيبقى عبارة عن شد جاي من الاكسيال لود مع شد جاي من البندنج ستريس، نجمعهم جمع جبري. على السطح الخارجي هنا في عندي شد جاي من الاكسيال ستريس مع ضغط من البندنج ستريس، نجمعهم جمع جبري، ونجيب قيمة الاستريس على السطح الداخلي والسطح الخارجي. يبقى قيمة التنسايل ستريس حصلت هنا على السطح الخارجي نتيجة جمع ده مع ده اهو، وعلى السطح الخارجي عندي قيمة الكمبريسيف عبارة عن القيمة دي بالبوزيتيف، طرحت منها القيمة دي بالنيجاتيف، دي طلعت قيمة الريزلتنت ستريس على السطح الخارجي. طيب كان طلب تاني في المسألة، عايز المسافة between النيوترال اكسس الجديد مكانه الجديد نتيجة وجود الكومبايند ستريس والسكشن سنترويد. طيب أنا السكشن سنترويد عندي فين؟ مكانه ما اتغيرش، ولكن النيوترال اكسس مكانه اتغير. هنا النيوترال اكسس كان هنا، لأن لو العلاقة عندي اللي بحسب بيها البندنج ستريس افتكرناها هي الام في الواي على الاي، فعند الواي بزيرو لازم هتكون قيمة البندنج ستريس بزيرو، ولكن هنا نتيجة الكومبايند ستريس الزيرو دي اتجمع عليها قيمة الايه؟ البي على الايه اللي هنا، فمكان النيوترال اكسس لازم كان هيترحل لان السكشن سنترويد اصبح عنده قيمة للاجهاد. فمكان النيوترال اكسس هو المكان اللي عنده محصلة الاجهادات بتساوي زيرو، فعايزين نجيب المسافة الصغيرة دي طلعت بكام. طب يا ترى المسافة دي احسبها ازاي؟ انا المعلومة اللي عندي ان النيوترال اكسس مجموع الاسترسز عنده بيساوي صفر، فهقول مجموع الاسترسز في المكان ده هيساوي كام؟ هيبقى عبارة عن البي على الاي والام في الواي على الاي. هقول البي على الاي ناقص ام في الواي على الاي بيساوي صفر، او اقول البي على الاي بتساوي الام في الواي على الاي، وبالتالي اقدر اجيب قيمة الواي الجديدة اللي هي المسافة من السكشن سنترويد للنيوترال اكسس الجديد اللي حصل وانه اترحل نتيجة وجود الكومبايند ستريس على الشكل اللي عندي. نشوف مسألة تانية بنفس الطريقة. أنا عندي اللينك اللي قدامنا ده، اللينك ده لو أخدنا الكروس سكشن بتاعه بالشكل ده، ده شكل الكروس سكشن، ودي الدايمنشنز محطوطة عندي كاملة على الكروس سكشن، ونفس الدايمنشنز دي لو انت فاكر نفس الدايمنشنز دي هي اللي أخدناها في المثال الأول خالص في المحاضرة اللي فاتت، وكان طالب مني أحسب قيمة البندنج ستريس على السطح اللي فوق والسطح اللي تحت، ولكن كانت مسألة بيور بندنج اللي هي كانت عبارة عن كانتيليفر
واخد شكل الكروس سكشن ده وعليه كابل بقيمة معينة ومديني قيمة المومنت البيور اللي عليه. وفي البداية خالص عشان نحل المسألة واجيب قيمة السيجما بندنج كان على السطح اللي فوق والسطح اللي تحت، اضطرينا نحسب قيمة الواي بار وقيمة الاي. فهنا قيمة الواي بار وقيمة الاي دي يعني معطاة مباشرة، ولكن انت لو جات لك طبعا مسألة في امتحان لازم تحلها بنفس الطريقة اللي حليناها المرة اللي فاتت في المحاضرة اللي فاتت في بداية المحاضرة اللي فاتت. خلاص، فأنا هعتبر إنها تكملة على المسألة مثلا اللي فاتت، وأخدنا قيمة الواي بار مباشرة والآي من القيم اللي حسبناها المرة اللي فاتت. المسألة هنا بتقول إيه؟ The largest allowable stresses for the cast iron link are 30 ميجا باسكال in tension and 120 ميجا باسكال in compression. بيقول لي إن اللينك اللي قدامك ده من الكاست ايرون، والكاست ايرون the maximum allowable stress in tension 30 ميجا باسكال، والماكسيمم allowable stress in compression 120 ميجا باسكال. طبيعة الماتيريال دي بتتحمل ماكسيمم تنسايل 30 ميجا باسكال وماكسيمم كومبريشن 120 ميجا باسكال. عايزك تحسب largest force P which can be applied to the link. ايه اقصى قيمة اقدر احطها هنا للبي بحيث ان اللينك ده ما يحصلوش فيلير ويتحمل قيم الاجهادات الماكسيمم او الالاوبل المسموح بيها ال30 وال120. نعمل ايه؟ طبعا هو مديني الدايمنشنز بتاعتنا ومديني مكان تأثير القوة بي. لو لاحظنا مكان تأثير القوة بي هنلاحظ ان هي ما بتأثرش في السي جي بتاع الجسم. عرفت الكلام ده منين؟ انا اوريدي مديني الكروس سيكشن اهو، والمفروض ان انا حسبت مكان الواي، حسبت طول الواي اسفه، وبالتالي عرفت مكان السي جي بتاع الجسم. طلع لو فاكرين على بعد 38 من الديتم اللي كان تحت. 38 انا كنت مختار الديتم تحت، يبقى الواي طلعت عندي 38 ملم. طلعت 38 ملم. فحسبنا مكان السي جي. لما نيجي نشوف القوة دي بتأثر فين، القوة دي بتأثر على بعد 10 ملم من أسفل الجسم. يعني القوة دي بتأثر فين؟ آدي المكان أهو أسفل الجسم خالص أهو على بعد 10 ملم. يبقى القوة دي بتأثر عند نقطة دي. يبقى القوة دي بتبعد مسافة، بتبعد 38 ناقص 10 يعني بتبعد 28 ملم عن السي جي بتاع الجسم. يبقى هي eccentric load. يبقى لما اجي اشوف تأثير القوة بي دي على البيم اللي قدامنا اللي واخد الشكل ده، هلاحظ ان القوة دي لازم عشان اجيب تأثيرها لازم هنقلها للسي جي بتاع الجسم. هنقلها بايه؟ بقوة وعزم. طيب القوة دي تعمل ايه؟ تعمل على الكروس سيكشن ده كله، انا هنقلها طبعا في نفس اتجاهها، فهنقلها من الدي اللي هنا، هنقلها فين؟ من نقطة دي لنقطة سي. فهتعمل ايه من نقطة دي لنقطة سي؟ لو نقلت القوة دي من هنا اهي لمكان السي جي بتاع الجسم وليكن هنا، فهنقلها هتعمل لي ضغط على كل الكروس سيكشن من اعلى نقطة فيه لاوطى نقطة فيه. طيب وبالنسبة للمومنت لما انقله هيعمل لي ايه؟ المومنت لما انقله هيعمل لي بندنج ستريس على السطح اللي فوق وبندنج ستريس على السطح اللي تحت. يا ترى السطح اللي فوق هيبقى عليه تنشن ولا كومبريشن؟ والسطح اللي تحت هيبقى عليه تنشن ولا كومبريشن؟ هننقل القوة بقوة وعزم. وزي ما قلت اللي مش هيعرف اتجاه العزم نتيجة نقل القوة بقوة وعزم يعمل لي ايه على السطح اللي فوق ويعمل لي ايه على السطح اللي تحت. تخيل انك رسمت اللينك ده اهو بالشكل ده، حاجة كده اهي بالشكل ده مثلا، والقوة عندي جاية مقصرة هنا وجاية مقصرة بكمبريشن ولا تنشن؟ جاية مقصرة بكمبريشن. يبقى ايه اللي هيحصل لو انا اثرت فعلا على اللينك اللي عندي اللي واخد الشكل ده بالقوة في مكانها ده في وضعها او اتجاهها ده؟ يا ترى اللينك ده هيبقى شكله عامل ازاي بعد التأثير بالقوة؟ هيبقى شكله عامل كده. فطبيعي السطح اللي تحت هيحصل عليه ايه؟ تنشن، والسطح اللي تحت هو اللي هيحصل عليه ايه؟ كومبريشن. خلاص، يبقى عرفنا ان انا لو نقلت القوة دي من مكانها هنا لمكان السي جي بتاع الجسم هتتنقل بقوة وعزم. القوة هتديني ضغط على الأسطح كلها من أول الجسم لآخره، وبالنسبة لي العزم هيضغط الأسطح اللي تحت كلها ويشد الأسطح اللي فوق كلها. تعالوا كده نبتدي
نحل المسألة مع بعض خطوة خطوة. وخلينا فاكرين ان احنا اصلا قيمة الواي والاي حاسبينها قبل كده من مسألة سابقة. لو جات لنا في امتحان المفروض ان احنا نتبع نفس الطريقة اللي قلنا عليها، ان انا بشوف الديتم بتاع الجسم فين، هفترض مثلا مكانه فوق او تحت، وابتدي اقسم الجسم لمجموعة من الاجزاء اللي انا عارف مكان السي جي لكل جزء فيها، ولكل جزء اجيب الواي الخاصة بيه والاي الخاصة بيه الاريا الخاصة بيه، واعوض بالقانون اللي هو الواي بار بتساوي سميشن اي اي في الواي اي على سميشن اي اي لو فاكرينها، والاي هي عباره عن سميشن الاي للجزء ده زائد الجزء ده وهكذا. اللي مش فاكر الجزئيه دي يرجع لها في المحاضره اللي فاتت، اول مثال في المحاضره اللي فاتت. نمشي كده مع المساله خطوه خطوه. ابتدى يجيب قيمه الاول المومنت، نقل القوة بقوة وعزم، القوة نقلها من نقطة دي لنقطة سي، ضرب القوة، طبعا القوة مجهولة قيمتها، هيسيبها بي زي ما هي، هيضربها في 28 ملم، يبقى المومنت عندي عبارة عن 28 بي، وطبعا حولها لمتر. هيبتدي بعد كده يشوف تأثير القوة. قلنا القوة هتعمل ايه؟ هتعمل ضغط من أول السطح اللي فوق لغاية السطح اللي تحت، اللي هي عبارة عن القوة اللي اتنقلت as a compressive axial load. قيمتها بتساوي ايه؟ ناقص بي على ايه، سواء كان على السطح ايه اللي فوق، او ناقص بي على ايه على السطح اللي تحت اللي هو البي. القوة بتضغط عندي من اول الجسم لاخره، من السطح اللي فوق لغاية السطح اللي تحت. وقلنا العزم هيعمل ايه؟ العزم هيعمل لي شد على السطح اللي فوق ويعمل لي ضغط على السطح اللي تحت. بقيمة البندنج ستريس هيعمل لي شد على السطح اللي فوق بالقيمة اللي هي ام في السي اي على الاي، والسي اي دي عباره عن ايه؟ طبعا السي بي اللي حسبناها من القانون، سميشن اي اي واي اي على سميشن اي اي، والسي اي هي عباره عن الجزء اللي فاضل من الطول الكلي للكروس سكشن اللي هو مديهولي. الجزء اللي تحت ده هيمثل الواي كومبريشن، والجزء اللي فوق هيمثل الواي تنشن. يبقى هنقول ام في السي اي اللي هي السي او الواي تنشن على الاي وده شكل الستريس ديستريبيوشن بتاعي. وعلى الجزء اللي تحت هيبقى عندي الام في الواي كومبريشن على الاي، الام في الواي كومبريشن على الاي، او الام في السي بي على الاي، الام في السي بي على الاي. خلاص هنطلع من هنا طبعا هنعوض بالقيم اللي موجودة عندي. كل القيم موجودة عندي، البي هي بس اللي مجهولة، الام عبارة عن 28 من 100 بي، 28 من 100 بي، والسي اي اللي هي 22 من 100 على الاي اللي حاسبينها من المرة اللي فاتت. هنا برضو نفس الكلام، السي بس هنا معلش هنا في خطأ، بس هنا السي بي على الاي، السي بي هي الواي كومبريشن اللي هي هتبقى ب 38 من 100، ولكن القيمة دي مظبوطة. يبقى السيجما ايه هتساوي القيمة دي. السيجما ايه ادتني قيمة تنشن ولا كومبريشن؟ السيجما على السطح اللي فوق توتالي ادتني قيمة بوزيتيف 377 بي، يبقى دي اللي هقارنها بالسيجما allowable تنشن اللي هو ادهاني في بداية المسألة خالص اللي هي 30 ميجا باسكال. الاسترس على السطح اللي تحت عبارة عن قيمة الاكسيال الكومبريسيف والبندنج ستريس الكومبريسيف، فالريزلتنت بتاعتها المحصلة بتاعتها طلعت بالقيمة الكومبريسيف بدلالة البي هساويها بال 120 ميجا باسكال اللي هي الالاوبل كومبريسيف اللي اداهالي، طلعت قيمة البي بالقيمة دي. طبعا هنختار القيمة الأكبر ولا القيمة الأصغر؟ هنختار القيمة الأصغر عشان اللينك اللي عندي هيتحمل في الكومبريشن 77 ويتحمل في التنشن 79، فهختار القيمة الأصغر اللي تتحمل التنشن والكومبريشن مع بعض. كده احنا خلصنا الجزئية بتاعت الاكسنتريك لودنج. فاضل جزء بسيط جدا اللي هو بنسميه ال unsymmetric bending.